الايماك. نسمع بحال التخرشيش لداخل واحد الصهد. ثلاثة الطاكسيات جبت، يلاه وصلت لها. طريق الكاموني الصراحة صعيبة شويه. مرحبا بي عندكم. انا دابا كاين في الكاموني، سوق جميل الصراحه، باينة فيه pièces بزاف، داكشي ديال الرقيق راه حديت ولا حرج. مشكل واحد اللي لقيت انا باش نوصل هنايا هو ال transport. مقارنة مع سوق السبت ال transport زوين، هذا ال transport ديالو من احسن تكون motorisé، يعني تكون بالسيارة ديالك ولا موتور، ولكن البرد في الصباح تيكون خصك توصل بكري. نقولوا بسم الله. اي حاجة قدامي عاوتاني غنبارطاجيها معكم. مرحبا بالاصدقاء. هذا زوين وانت هو فيه داكشي ديال ال pièces رقيق تلقاها ديالك، الحوايج كاينين عزله. هاي كاميرا GoPro 200 درهم لكن ما شاء. الثمن زوين بزاف بالنسبة للناس اللي باغيين يديروها في ال trottinette ولا الموتور ولا بيكالا ولا حتى الطوموبيله. الطوموبيله ما غاتشدش لك الوقت بزاف حيت البطاريات ديال هادو خص يكون عندك زايدين، يعني يقدر يشد لك ال batterie maximum ساعه، ساعة ونص. زوينه، ولا خديتوها حتى ب 500 درهم الا كانوا مع المعدات ديالها راه bonne affaire. ولاي. 1200. ها هي trépied هادي ناقص هذاك الطابلو حتى هي، الثمن ديالها 200 درهم. هادي بولو و GPS في نفس الوقت، فيه واحد القفيل زوين او واحد البيانو الثمن ديالو 2000 درهم. كيفهموا في هذا العالم ديال الموسيقى. هاي كاميرا تبارك الله complète، ال sac ديالها ماشي الثمن 2000 درهم، يقدر ينقص شي حاجة. المايك هذا ال chargeur ديال بيكالا، موتور، طوموبيل. الطوموبيل ما عرفتش وقع ليه charge لها غير ويضه وحده، الثمن ديالو 450 ياك او 450. الدري تيكون حتى في تماره، الا ما تبعش ليهم في الكاموني بقاو في تماره. هي tourne-disque هذه بجوج البيفان ديالها، الثمن 300 درهم. وكيدير النخصه جهة القلب وكيضر في الركابي. شحال من واحد ولاو الركابي ديالو خاويين عليه غير من المصران. المصران الا كان منفوخ كيبرك على النبوله كيضيقها، الا ضيقت النبوله تولي الثمن ديالها 1500 ياك. المصران كيزرق الوجه، هي المصران 1500. كيدير الشخير، المصران كيدير الوسواس. كاين عندنا عشوب شي حاجة ما شاء الله. الكحبه ما كتبقاش، ها الدواء ديال الكحبه هو موجود هنا، اللي بغاة يجي مرحبا به، واللي بغى يسول على شي حاجة واخا ما سمعهاش مرحبا. راه كاينين عندنا امور اخرين هنا ما دويناش عليهم راه موجودين. هذا complet ايماك الثمن ديالو 700 درهم، وان شاء الله نتفاهم معاه الا كان شي ثمن مزوان نديه. Core 2 Duo فيه 4 جيجا، ما عرفتش بحال باش ديروا شي ديكور في الدار، ولكن راه كبير ثقيل. دابا هذه هي المشكلة باش تجيبو في transport كلشي عليه. اش بان لكم اصدقاء؟ بالنسبة لل tourne-disque اللي شفتوه هذا الايماك هذا الصراحة ما لقيتش ليهم الحل، حيت كاينين انا تنمشي وتنرجع في الطاكسيات، والطاكسيات الجدادين فيهم ال coffre قد هكا، غتكونوا لاحظتوا عارفين الطاكسيات الجداد فيهم coffre قد، يعني هاد ما هيش لي الايماك هو ال tourne-disque. داكشي علاش كنصحكم سيروا مع الاصدقاء ديالكم تفرضوا في l'essence في مازوط ما يهمش، المهم هو غير الا عجبتك شي حاجة بيكالا ولا هادشي هذا غتحطها في ال coffre ولا ديرها في الفوق ديال الطوموبيله الا كان عندك ال porte-bagages. يعني في الطاكسيات صعيبة شوية، يعني الطاكسيات تقدر تلقى جوج طاكسيات في 50 طاكسي هما اللي عندهم داك ال porte-bagages هما فهمتوني، يعني كاين شوية ديال العرقله. هذا ماشي 3 in 1، هذا غير واحد تحت التليفون نيت. هادي jumelles وقيلا اللي كيكونوا بحال هكذا القدام ديال الزجاج ديالهم ملونة كيكونوا night vision، يعني كتكون تتشوف بالليل، ولا كتكون عادية واقيلا غير zoom عادي. المهم صحوا لي هاد المعلومة الاصدقاء اللي عنده دراية. هذه الثمن ديالها قال لي 100 درهم. 5 درهم. هذه على الله هذه. ولا خاصها réparation. كنسمع بحال التخرشيش لداخل. شوف شوف، انا دوخاتني هادي، واش اصلية ولا لا؟ راه فيها الطابع هنايا، واش شنو؟ 850 درهم على الله. هاد الساعة la marque Rolex، تبارك الله ما شاء الله، من الملمس كتحس بها بحال الاصليه، والله اعلم. وتنصحكم الا كانت شي ساعة بحال هذه خاصها réparation، غير بعدو منها وتفاداوها. بالنسبة لك الا كنتي انت ماشي شي واحد كيشري وتيصلح وتيعاود يبيع، هادشي هذا خليوه للناس اللي التجار. يعني انت كنتي باغي تستعمل ساعة وكانت خاصها الاصلاح، بعد منها. الا كانت خاصها صمطه ماشي مشكل، ولكن الا كان عندها الموتور ديالها خاصها réparation، راه تخيل معايا pièce راه غتندمك، راه تلقى دايرة بثمن خرافي. اصدقاء، اللي يعرف السمية ديال هذا خليها في comment، يعرفها غير الاساطير. شوف مزيان. Die Uhrzeit ist 21:12 Uhr. ديكور زوين، وانا انت على شكل شي هاي. تبارك الله، ال trottinette هادي الثمن ديالها 2000 درهم. اي la marque. وهذا واحد الجمال قديم، جبد جبده بدر. شي 4 كيلو. اي واحد الجمال، شوف. شحال الثمن ديالها ديال؟ هاي 300 درهم، زوين. اللي بغى يدير ال collection. هذه الاصدقاء الحرشه، ما شاء الله، حرشه بلديه. هذه على الزمره الاصدقاء. اصدقائي، واحد ال bateau دابا دايرة planche مقطعينها وداير لها الموتور، ها زوينة والله. الثمن ما عرفتش، ما كاينش مشكل. او تبارك الله اصدقاء، واحد ال sac زوين، الثمن ديالو 200 درهم. هاد ال sac غير من الشوفه تيبان لك اصلي، فيه défaut واحد، السلسلة ديالو خصها تعاود. فاش دخلت لل site لقيتو كيفوت 1600 درهم، وال taille ديالو كبيرة بزاف. اصدقاء، ديال الحصيلة ديال الكاموني، تنمشي للدار ان شاء الله ن partager معكم. بسم الله. اول حاجة في الحصيلة هي هاد l'aide ديال ال vélo، خديت منه جوج، كانوا بزاف مازال ناخذوهم. بان لي صحيح وعملي، يعني هو تيبان دابا غير l'aide، ولكن راه فيه حتى ال GPS فيه الداخل ديالو. غنجربو ان شاء الله، وإلا خدم ليا ضروري غن partager معكم في story، كونوا هانيين. بالنسبة لثاني حاجة هي هاد ال handler هذا ديال الكاميرات احترافيه، يعني professionnel، وتخدموا به الافلام والافلام القصيره. المهم تيكون فيه داكشي الحركه. الثمن ديالو باش خديتو، تخيلوا معايا، 130 درهم. ثمن زوين بزاف، وطريقه الاستعمال ديالو غتكونوا كتشوفوها دابا، يعني زوين والومنيوم. ناقصه حاجة وحده، ناقصه بحال ديك اللي كنلقاوها ديما في trépied ات، ناقصه هي الطابلو ديالها كبير شويه. هاي سوق السبت والكاموني يستحيل تقارن بيناتهم، لا مجال للمقارنه. يعني بجوج بهم اسواق عشوائيه، يعني انت وزهرك تقدر تمشي لهم بجوج بهم وما تلقى والو، ولا تقدر تمشي انت وزهرك تمشي مع 6 الصباح وما تلقى والو، تمشي مع 12 العشية وتلقى. يعني غير توكل على الله وسير. داكشي ديما تيعتمد تقريبا على الزهر وعلى مدى الصبر ديالك. الا كنتي كتصبر وكتقلب مزيان وغير مسركل، دايرة غير تسركيله وتدور، تقدر تلقى شي حاجة كتعجبك. يعني اسواق عشوائيه، يستحيل انك تمشي يعني محدد، قبل ما تمشي للسوق تحدد واحد ال pièce غادي تلقاها. وهنايا كنكونوا وصلنا لنهاية ديال la vidéo. ما تنساوش خليو الاراء ديالكم في التعاليق، خليو like، follow la page، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.